الو، السلام عليكم، صباح الخير. كي صبحتوا؟ كي بقيتوا؟ كيفاش حسيتوا ملي فقتوا الصباح؟ كيفاش حسيتوا؟ واش نسيتوا؟ واش مسا؟ اكيد ما غاديش ننساو، يعني كياخذوا المده، كتكون شوية على الاقل une semaine، 4 jours، 5 jours. بنادم كيبدا ينزل بشوية بشويه، صافي، اللي ربح ربح واللي خسر خسر. المهم حنا وصلنا حتى ال finale، هذا هو المهم. و المهم بغيت نقول لكم الوحيده اللي خمنت تخمين صحيح هي هاد المسطيه، هي هاد المهبوله. سبحانك يا جليل. انا بعدا انا خمنت باننا غنلعبوا مع السنغال، و la preuve انا كاتبه في واحد التعليق، كاتبه جوج تعاليق، كنقول حنا غادي نلعبوا مع السنغال، زعما كتبتها وعيروني الناس وكل شيء. المهم ما علينا، وفعلا هكذا كان. mais التخمين ديال المغرب مع السنغال ما قدرش، ما بغاش يخرج ليا، ما بغاش التخمين ديالي ما بغاش يخرج ليا. ما قدرش نقول حنا اللي غنربحوا ولا الاخرين اللي غنربحوا، غير ما جاتش، ما بغاش تخرج ليا، وما كنتش عارفه وما خمنتش وما والو، خليتها comme ça. سبحان الله، يعني الداخل ديالي هكاك ما بغاش تخرج، غادي نربحوا، ما بغاش تخرج لي من فمي. anyway، بغيتكم تسمعوا هاد المسطيه، لان ملي سمعت اش كتقول قلت والله الا هي الوحيدة اللي خمنت صح. المهم سمعوا وبعدين نرجعوا للموضوع. المغرب غادي يستافد بزاف ان شاء الله، وغادي يكون الاقتصاد والسياحة تكون top. غنديو كاس اكثر من أفريقيا. قبل ان شاء الله. شنو لا. التنبؤ؟ انا الكاس افريقيا ما عنديوش، غادي يتباع، غادي تدخل دولة من الدول، الرئيس ديالها غادي يتباع. شكون الدولة اللي غادي غيتقلقوا مني المنتخب الوطني. شكون اللي غيديه؟ ما غيدي حتى حد، غادي يتباع، ما غاديش يديو بدراعهم. لا، الفريقين بجوج. كاين داخل شي حاجة سياسيه، غادي يتباع. غنمشيو لل finale. غنمشيو لل finale ولكن ما ناخذوش. ياك؟ آه. غنمشيو لل finale ولكن ما ناخذوش كاس. وعقلي فين قلتها لك. ها هي. الجمهور عقله ها هي. عقلي. احنا بغينا نديوه ولكن هذا هو التنبؤ، ما غنديوش. هذا تنبؤ. لانه تيكون هو normalement غادي نديوه دراعنا، ولكن من تدخل الرشوة وتدخل السياسة تيتباع. من قبل وانت كديريها كتغطي الوشام، شنو القصة ديال الوشام اسيدي؟ الوشام حتى هو شويه، الوشام انا ما تنوشمش غير دفتر، تنزوق في لحمي ولا ال décoration، اي حاجة طرات لي في حياتي كنت مثلا تنوشم. عنق. هذاك تلعبنا البوبجي، عز عليا البوبجي وعز عليا الاسلحه. انا في كنت تركيا، دخلت مع الدبلوماسيين، عطاوني القدرة باش يكون عندي سلاح. كان عندي واحد ال pistolet. رخصة. كان عندي في الدار رخصه. رجعت لكم من بعد. سمعتوا المهبوله. المهم بزاف الناس خمنوا المغرب غادي يربح، بزاف الناس كيقولوا السنغال. كل واحد هو حر في حياته. المشكل هو اننا كل واحد خصنا نتعلم، كل واحد حر، ماشي حيت فلان خمن السنغال غادي يربح نوضو نعايروه. راه هذا هو المشكل، مشكل كبير. انا والله ما كيعجبني هذا المنظر، هذا المنظر ما عجبنيش نهائيا. واحد كيعاير كيتبعوه 20، 30، 40، هذا هو المشكل. اذا ما غادي تبقى لا اخوه لا صداقه لا ولا كلشي كيعرف شي. قبل على هاد الشيء علاش الاخرين ناضوا ضدنا وحنا نضنا ضدهم؟ اللي كيعير من هنا ودا ما عجبنيش داك المنظر ديال الجمهور فاش كانوا كيعايروا في داك حسام القرع اللي نيت قرع، كان والقرع والقرع والقرع. يعني طبيعة الحال المصريين غادي يردوا، المصريين ما غاديش يعجبهم الحال، المصريين ما غاديش، طبيعة الحال. انا ضد، خلي الناس اللي كيناقشوا في هذه المواضيع هما اللي يناقشوا الموضوع، ماشي نوضوا حنا الجماهير ولا الناس العاديين نوليو داخلين في المعيار، ها القراع، ها الجيعان، ها الفاعلات. راك داكشي خصنا نخرجوا منه نهائي. ما تبقاوش تهضروا عليهم، ها ال youtubers، ها ال instagrameurs وفيس، ما تبقاوش تهضروا عليهم نهائيا. ما تهضروا لا على مصر ولا على الجزائر، خليكم في حالكم، خليهم يقولوا اللي بغاو، خليهم يهضروا، خليهم يقولوا اللي بغاو، ما تهضروش عليهم. ميكا ميكا ميكا، عرفتوا شنو ميكا ميكا؟ الا درتو ميكا، المهم كتبقاو بعاد ومحترمون محترمات، fini finito terminato. اما حنا المنتخب كيلعب مزيان ولعب مزيان وجاهد. شوف ديك اللعبة ديال ساعتين وانت كتجري تجري à gauche à droite à gauche à droite à gauche، الله يحسن العوان. انا راه ملي ربحوا السنغال فشلوا لي الركابي، جاب الله انا كنت غير في الدار، حسيت ب le corps ديالي بحال كينزل وكيتنمل وكيتقال. اقسم لكم يمينا كنقول ناري نبعت هذوك اللي كانوا كيجريو ساعة وكيجريو هاك بالك هاك بالك هاك بالك، وخسروا وتمرمدوا وعرقوا، وكنقول كيفاش كيحسوا، كيفاش الداخل ديالهم، كيفاش واش غادي ينعس في الليل واش ما غاديش ينعس. قسما بالله انا كنصحاب طاح ليا السكر، مشيت عبرت السكر ديالي، ماشي السكر كان عندي عادي، ولكن le corps ديالي جمد. نط الكوزينه، نط ملي حسيت براسي بحالكم ماشي هي هذيك، نط الكوزينة لقيت راسي ما قادراش نمشي. انا تنقول لك انا شنو طرا ليا، فما بالك اللعابه يا عباد الله. انا في بلاصتهم، انا في المخ ديالهم، انا في الجسم ديالهم، انا في بلاصتهم، غير انا في الدار ما قادراش نمشي، رجليا تقالوا. فما بالك اللي لعب ساعة وساعتين وثلاثة السوايع وهو واقف. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. كلشي كان كيتمنى، كلشي كان كيتسنى، كلشي كان موجد الفرحه، اللي موجد في دارو، اللي موجد طوموبيل تبغي يخرج يطوطي. حنا بعدا في مونريال كنا موجدين، حنا كنتجمعوا في واحد البلاصة، ماشي على بلاصه، كاين ال centre-ville، كاين جون طالون، كاين la Petite Italie، القهاوي عامرين، كلشي كيتفرج، كل واحد فين مجموع. كنا معولين الاحتفالات والطوموبيلات والزغاريت وما جاور ذلك. ناري يا اختي، ناري على البارح كيفاش كان احساسي، كيفاش حسيت، يا لهوي يا لهوي. ومصر كانت محتفله بكاس العالم ديال السنغال، الجزائر محتفله لعب ديال السنغال. وبليصه ما تبقاوش تهضروا على التخربيق، ما تبقاوش تهضروا الجزائر دارت ومصر، ما تهضروش عليهم. هذا هو، هذه هي l'opinion ديالي، ما تهضروش، نساو هذا الموضوع ديال حكا فرحوا احتفلوا، هما حرين، هما حرين احتفلوا لي زعطروا، نساو هذا الموضوع، ما تبقاوش تهضروا عليه. المهم ما علينا، الله يا ربي تنسيهم، يا ربي تنسيهم. انا باغاهم ينساو بسرعه، باغاهم ينساو هذا الموضوع. صافي السنغال ربحات، الله يهنيها ومبروك عليها. That's it، that's all، هذا رايي. شنو نقول لكم، يا خسارة يا خسارة يا خسارة يا خسارة. اليوم صبحت شوية بقيت كنقول ايوا صافي ايوا صافي، ما ربحناش مانا غنموتو، كان يعني كنبرد على قلبي، ولكن الصراحة هي هادي، مانا غنموتو، ما غاديش نموتو. كما قال واحد خينا، واحد المصري، هو مع المغرب، يعني كان كيشجع المغرب، قال لي كرهت الكره، كرهت الكره، كرهت كرهت كرهت، ما كنحملهاش، ما بقيتش انا باغي نشوف الكره نهائيا، على السب والشتم. هو انسان واعي، ما عرفتش سميتو، mais كتفرج فيه كيدير لايفات وداكشي. كان كيشجع المغرب، ولكن حسيتو كيقول فيها من قلبه الخالص، يعني من الداخل، كره الكره وكره على داك المعيار، شي كيعرف شي كيسب شي، تصدقت العداوة ولا الاخرين ضدنا والاخرين ضدنا. قال لك انا ما بقيتش حاملها، ما بقيتش كنشوف كاع، ما بغيتش نسمع، ما بغيتش كاع نهضر في قصة الكره، حيت هو كيهضر في هاد المواضيع ديال الكره. صدقتو وشت عييت، قلت طز صافي، c'est pas la fin du monde. المنتخب ديالنا منتخب قوي، منتخب كيلعب، وصلنا المرة احنا الثانيين، so احنا ماشي ضعاف، ان شاء الله احسن، ان شاء الله احسن. يلا خليتكم بعافية، نقول لكم بسلامه عليكم و bonne chance في. في هذا، في la Coupe du Monde. ان شاء الله نوصلوا النهائي ولا نربحوا، ولا انا ما نقدرش، انا ماشي عالمه غيب، لا يعلم الغيب الا الله. المهم حنا، انا عارفه حنا منتخبنا قوي، وكنتمنى لهم النجاح ان شاء الله. و peace، I love you all، bye bye، ciao.